بسم الله على بركة الله. نبداو ديالنا. دونك عندنا هنايا لوبجيكتيف اننا نعرفو كيفاش غنطرادويو واحد الكرافسات اون لادر اون بروغرام لادر يعني غنوريكم لي زيتاب اسويفر من ا حتى لزد باش تعرفوا. دونك فوالا عندنا هنايا الكرافسات ديالنا هو هذا. دونك اول حاجه كنديروها خصنا نجبدو لي زيكواسيون جينيرال ديال شاك ايطاب. دونك ليكواسيون جينيرال دو ليطاب نيميرو ان كتكتب على الشكل التالي: اكس ان تساوي اكس ان موان 1 فوا تي ان موان 1 بلس اكس ان بلس 1 بار فوا اكس ان. Ça veut dire هادو هما لي كونديسيون داكتيفاسيون ديال ليطاب اكس ان اللي فيهم ليطاب بريسيدونت فوا لا ريسيبتيفيتي اسوسيي la transition précédente ou la condition de désactivation fois la mémorisation. Donc chaque étape je vais l'équation dialogue. Pour cela on a la condition d'activation مثلا x0. La condition d'activation de x0 هو l'étape précédente اللي هو x3 هو x3 fois la réceptivité اللي هي fin de course if de fermeture plus l'initialisation. Voilà pour l'initialisation. Initialisation. Hein? من بعد donc la condition de désactivation de x0 ou l'activation de x1, l'étape suivante. La même chose, donc il y a l'équation générale, il y a l'étape en x1, l'étape x1. On a la condition d'activation ou l'étape précédente, x0 fois la réceptivité de la transition immédiatement précédente. Il y a x0 fois s3 fois fin de course. La condition de désactivation ou l'activation de l'étape suivante, x2, ainsi de suite. La même chose. Donc, d'abord, on va directement la programmation. On va dire la configuration dialogue, on déclare les variables dans le programme, on va directement le programme, section, nouvelle section, on va dire les étapes. La méthode qui permet de modéliser le programme. Donc, d'abord, on va faire x1. x1, x1 عندي x3 fois fin de course. fin de course كاع مازال مجدهم فهادي فوا هادي، يعني هادي دابا غندير لها traduction. دونك كاين طاب x1 fois fin de course fois ولا l'étape x1 أنا كنت واش ندير هنايا. دونك غندير ليكواسيون ديال x0 x0 كيساوي اش، يعني هذا مازال مكريتو ندير اوكي. x0 كيساوي x0 فان x3 فوا fce، يعني كيساوي هذا ديال l'initialisation S21. واش تندير هنايا S21 هنايا قلنا سي x3 اوكي. هنا سي fin de course fc fin de course fc f. دونك هذا سيتي fin de course. وهنايا قلنا سي x1
هنايا سي اكس 0. دونك هذه هي هاد ليكواسيون هادي. دابا غنديرو هاد ليكواسيون ديال اكس دونك اكس التي نردو ليها البال مزيان فيها 3 ديال لي كونتاك بلس دونك هادي ميم شوز 3 ديال لي كونتاك اون سيري هاني كونتاك ديرني دابا كونتاك ندير دونك هادي هي دونك اش كاين هنايا اكس الكواسيون دو اكس كيساوي اكس 0 فوا اس 3 فوا الفان دو كورس في سي هنايا ليطاب سويفونت هي اكس 2 و هادشي مزيان هنايا سي اكس ميموريزاسيون. دونك هذه هي ليطاب نيميرو 2. ليطاب نيميرو 3 ليطاب نيميرو 3 ليطاب نيميرو 2 دابا تقريبا غيكون عندهم ميم سكوليت. مبغيتش خصني نزرب شويه باش ميكونش الفيديو كبير بزاف. بغيت تزرب تتصدق مع الطاب. دونك هادي ديال اكس 2 لا ميم شوز. لي كونديسيون غنديرو لاكتيفاسيون ديالو هي اكس 1 فوا الفان دو كورس سي او فيرتوال. هادشي اللي كاين الفان دو كورس مع سيناليزور. وباش ميتي نديرو هذا اكس 3 وهنايا الميموريزاسيون اكس 2. دابا غنشوفو اكس 3 لا ميم شوز يعني باش تاكتيفا هنا كاين او. دونك هاد فان تومبوريزاسيون غنديرو فيها تي. دونك هنايا كاين او. دونك تختلف شويه القضيه هنايا لان كاين او. دونك ديك او نديروها هنا ونزيدوها هادشي اللي كاين. يعني كاين باش يتاكتيفا اكس 3 خص اكس 2 يكون اكتيف. هنايا سوا اس 4 ولا فان تومبوريزاسيون تي اف. غنسميوه تي اف مثلا. يعني هذا سي لا فان ديال تومبوريزاسيون. ولا اكس 0 هنا اكس 3. اوكي دونك هنايا اكس 3 سي بون. دونك غناناليزي هادشي. دونك اللي بان لي انايا دابا كملنا البروغراماسيون ديال هاد الكرافسات. باقي لينا البروغراماسيون ديال